أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما هوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذبت فؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى صدق الله العظيم. ما شاء الله تكبير. أحسن. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أول ما تسأل عنه المرأة يوم القيامة عن صلاتها وعن بعلها كيف عملت إليه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نلا دال صلى الله عليه وسلم وي أول ما تسأل عنه ko idi ina namde almar'atu debbo yawmal qiyamata ñenen yalawma darnde an solatiha njulumako wa an ba'liha e jom galle mako kayfa amilat ilayhi holko a'udhu billahi minas shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim ما شاء الله. يدبلوا بغاخ. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المسأمة ما أصحاب المسأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين ما شاء الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ساووا بين أولادكم في الأقية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم ساووا بين أولادكم حق بمبه في الأقية ذكر صدق الله العظيم. ما شاء الله تكبير. استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مدهرة بأيدي سفرة كرام بررة
صدق الله العظيم لا ينظر الله إلا امرأة لا تشكر لزوجها وهي لا تستغني عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سينته وتدبنينا لا ينظر الله يلا دخول إلا امرأة جمت جيجين لا تشكر بدر سنت لزوجها borom këram waxiya jigéen kooku la tastagni mooy ku dollu su borom këram kon dee leen sant seen borom kër. Masha Allah, takbir. Inna a'tainaka al-kawthar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. ما شاء الله تكبير تكبير أحسن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم من كان أمبلاتي يؤمن أمغمدني بالله الله واليوم الآخر أمغمدني نلوم دمد فليسن ينجق رحيمه عندم صدق الله العظيم ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم. ما شاء الله تكبير أحسنت ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما خلا وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر فأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. ما شاء الله تكبير. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الثانية. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نلار الله صلى الله عليه وسلم وي الدنيا aduna mataun ko matériel wa khairu mataiya matériel burdo mojjudo almaratu asani atu ko debbo mojjo wadde en rewbe en pori mojjude. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم. ما شاء الله تكبير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة قارئ رحيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نلال الله صلى الله عليه وسلم
yadxulul jannata naata aljanna aadi